زمزم، ابنك مهيدي عايش. يعفى عفوا كاملا. هسه تحرق كل الاوراق اللي عندك، لا تخلي علينا ولا مستمسك. لك انت تعرف كل الزين ايش قد كان لحم اخوي مر، لك كوني لحمي امر منه. أي شيء يهدد مرضاي أنا راح أواجهه، هذا واجبي المهني والأخلاقي. أباوع على شكلي بالمراية بشع. مثل ما قتل اخوي لازم اقتل اخوه، هذا ثار. ذاك هو قبره. باكر راح نسوي لهم اول مصيبة الموسم. اسمعوا لك التيار اللي قتل بهجة واحد بيكم قسما عظمه العب الدونكيات على رؤوسكم. هذا شريك الحوت اللي مهيدي ذبحه برود اعصاب. هادي، ترى جماعة الحجي راح يقتلوك. صبح الاقرع. مهيدي. يخافون من ظلمكم، يخافون من قسوتكم. وضعنا خطر. انا مهدي ابو صالح. تعيش وتموت بس على الدم.